الكلام الموجود في هذا الفيديو للأشخاص الذين يريدون تعلم اللغة الألمانية أو أي لغة أجنبية لوحدهم دون ولوج معاهد، ولا يعرفون ما هي أسرع طريقة للتعلم. المعلومات التي سأعطيها لك اليوم معلومات جديدة. 5 خطوات ستختصر عليك وقتا طويلا، لذلك خذ دقائق من وقتك ولن تندم. عندما تريد أن تتعلم اللغة الألمانية فهناك من يقول لك اكتب كلمات وألصقها في مكان لتراها كل يوم، أو أن تكون جملا وتحفظها عن ظهر قلب، وأشياء كثيرة كهذه. طبعا هذه ليست طريقة مجدية، وسوف تضيع لك وقتك ومجهودك بلا نتيجة، وفي الأخير تقول: أنا كتبت كلمات كثيرة لكن لا أتذكرها، أو أنا لا أستطيع أن نكون جملا صحيحة، أقوم بأخطاء إملائية، أنا أعرف القواعد لكن لا أستطيع التكلم، أنا أريد التحدث بالألمانية لكن لا أجد مع من أتحدث، ومشاكل كثيرة. سببها أنك لست متبعا الطريقة التي سأعطيها لك الآن. هي طريقة مجربة وناجحة وستنجح بها بإذن الله. خذ ورقة وقلم لتكتب معي الخطوات، وفي الأخير سوف أعطيك سرا من الضروري أن يكون متوفرا لديك لكي لا تفشل وسط الطريق. أولا، الكتابة. ماذا نقصد بالكتابة؟ ركز معي. أنت متفق معي على أن الراغب في تعلم لغة جديدة يدخل للإنترنت ويتبع سلسلة احترافية لتعلم اللغة. جيد. الشيء الضروري القيام به هو أن تكتب كل شيء تتعلمه من قواعد ودروس، لأن الكتابة ثبتت علميا أنها تفيد في أمرين: الأول عدم نسيان ما تعلمناه، والثاني تفادي الأخطاء الإملائية. كيف؟ سأشرح لك أكثر. تفيدنا في عدم النسيان لأننا نتذكر ما نكتبه بخطنا، خصوصا إذا استعملنا ألوانا فتترسخ في ذهننا طريقة كتابتنا. الثاني في تفادي الأخطاء الإملائية. عندما تريد كتابة كلمة أو جملة تعلمتها فأنت قد كتبتها من قبل، فلا تخطئ فيها. الخطوة الثانية: التحدث مع الأجانب. التحدث مع أصدقاء لك يعيشون في ألمانيا أو عبر النت، الذي سهل كثيرا الاتصال بالعالم، والواتساب وغيرها من وسائل الاتصال الغير مكلفة. في الأول سوف تجد صعوبة في فهم جميع الكلمات، لكن لا تيأس، هناك الحل: جوجل ترانسليتر ليكن صديقك المفضل للترجمة، وخطوة خطوة وبسرعة سوف تلاحظ تحسنا سريعا في مستواك اللغوي. هذه المرة فهمت كلمتين أو جملتين، المرة القادمة سوف تفهم 3 4 وهكذا. الخطوة الثالثة: مشاهدة أفلام قصيرة مع الدبلجة يساعد كثيرا، فأنت تسمع كيف تنطق اللغة وتفهم المعنى بلغتك في نفس الوقت. الخطوة الرابعة: التكرار. تكرار التحدث مع نفس الأشخاص، لأن أغلبية الجمل سوف تعاد وتعاد وهكذا تترسخ جيدا في ذهنك، وكذلك تكرار مشاهدة نفس الفيلم القصير عدة مرات مهم جدا. الخطوة الخامسة: لا تتعجل. طبعا أنت متفق معي أنه ليس بين يوم وليلة ستتقن التحدث باللغة الألمانية، فأنت إذا اتبعت هذه الخطوات وكنت صبورا سوف تصل إلى هدفك بأسرع وقت، وبعدها لن تحتاجني لأعلمك شيئا. ستكون متقنا للغة وقادرا على معرفة الصحيح من الخطأ. الآن قد عرفت ال5 خطوات التي وعدتك بها، يبقى السر. هذا الشيء الذي سأصرح به الآن يجب أن يكون متوفرا لديك، هو المحفز لك للاستمرار، ألا وهو السبب. كيف؟ سأشرح لك. الشخص الذي ليس لديه سبب لتعلم اللغة الألمانية فهو يتركها بسرعة ويمل، عكس الشخص الذي لديه سبب للتعلم فهو يجعله مستمرا مثابرا ومحفزا، ولن يفشل وسط الطريق. هذا كل شيء. إذا استفدت من هذا الكلام أتمنى أن تعمل شير للفيديو لتساعد آخرين يريدون تعلم اللغة الألمانية على معرفة الطريقة الأسرع للتعلم. السلام عليكم.